أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. وهو على كل شيء قدير. وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة. الذي خلق الموت والحياة. خلق الموت والحياة. خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. والحياة يبلوكم أيكم أحسن عملا. وهو العزيز الغفور. وهو العزيز الغفور. وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا. الذي خلق 7 سماوات طباقا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. هل ترى من فطور. आपकी तलफ़ुज़ जिस तरह मैंने आपको पढ़ाया उस पर तवज्जो करो। जो मैंने आपको बताया, खड़े ज़बर को हमने एक अलिफ़ की मिक़दार खींचना है। मद्दात को जो है जितना 3-4 अलिफ़ की मिक़दार खींच कर पढ़ना है। इसी तरह जो है आप तवज्जो करें तो मज़ीद आपका अच्छा होगा। ठीक है भी, आप तवज्जो के साथ पढ़ें।